السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم معانا في منوعات اطفال. النهارده هنتعلم مع بعض letter C. letter C capital C small c. وكمان هنعرف الساوند بتاع letter C، وكمان هنرسم رسمة جميلة لletter C. يلا بقى مع بعض نبدأ. capital C small c. capital C small c. capital C small c. The sound of the letter C: k, k, k. cat, k, car, k, كب. يبقى نقول تاني الساوند بتاع letter C: ك، ك. cat, cat, ك، ك. car, car, ك، ك. كب، كب. يبقى احنا كده عرفنا letter C، وعرفنا الساوند بتاعه، وكمان عرفنا الكلمات بليتر C. يلا بقى بينا نتعلم نكتب ازاي letter C. letter C زي ما احنا عارفين ان هما هيبقوا 3 سطور. السطر ده وهمي بنعمله للطفل يتعلم الكتابه. برضو letter C من الحروف اللي بتطلع فوق للسقف وبتلمس الارض. يبقى هنيجي من فوق ونلف كده اهو لحد الارض. يبقى نص دايره، نص سيركل اهو. يبقى دون السي كابيتال، ونكتب الخطوات. هي خطوه واحده نص سيركل. طيب نيجي بقى للسي سمول. ما بين السطرين، مش هيطلع فوق، ما بين السطرين بتوع الانجليش. برضو نص دايرة زيها بالظبط بس صغيرة، نص دايرة صغيرة. طب تيجي نكتب الخطوات. برضو هي خطوة واحدة. طب تاني نتعلم مع بعض تاني. اهي نص دايرة كبيرة لمسة السقف ولمسة الأرض عشان كابيتال. سمول بقى تبقى صغيرة ما بين السطرين الصغيرين عشان هي صغيرة سمول. يبقى احنا كده اتعلمنا ازاي نكتب letter C، وكمان عرفنا الساوند بتاعه. يلا بقى بينا نرسم رسمة جميلة لليتر C. ده letter C. نكمله بقى برسمة جميلة. اهو بقى قمر. اول رسمه لليتر سي بقى مون مع قمر حلو قوي. يا ريت يا اطفالي تقلدوني وتعملوا زي ما انا بعمل، وبرده ابعتولي الصوره في التعليقات وانا هرد عليكم. طب يلا بقى نكمل تاني رسمه الليتر سي. ليتر سي اهو. ده ليتر سي. طب تعالوا بقى نحوله مع بعض لرسمه ونشوف هيتحول ازاي لرسمه جميله. اهو زي ما انتم شايفين كده. نكمل. نكمل مع بعض.
زي ما انتم شايفين. اهو زي ما واضح قصادكم كده عملنا ايه. حد بقى يعرف يقول لي دي هتبقى ايه في الاخر؟ ها يلا قولوا لي كده، يلا قولوا لي مع بعض. بقت كات، سي كات قطة. وبكده نبقى اتعلمنا مع بعض حرف السي والساوند بتاع لتر سي، وكمان عرفنا نكتب ازاي لتر سي، وكمان رسمنا رسمة جميلة للتر سي. ويا رب تكونوا استفدتوا وتكونوا اتعلمتوا معايا، وهستنى الصور بتاعت اطفالكم في التعليقات وانا ان شاء الله ارد عليكم. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد معانا. السلام عليكم.